بسم الله توكلت على الله. السلام عليكم ورحمة الله اخوات، نتمنى ان شاء الله تكون اموركم هانيه واحوالكم طيبة. المهم كي كتشوفوا معايا البنات، بغيت ندير واحد البيتزا. المهم هاني هنا راه غربلت 4 الكيسان ديال العنبه، يعني الدقيق ممتاز، راه الدقيق ما فيه والو، غير انا ضروري كيخصني نغربل الدقيق. المهم كي كتشوفوا معايا، وبغيت نبارك لكم هذا الشهر الفضيل، شهر شعبان، والله يبلغنا يا ربي رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. مبروك على الأمة الإسلامية هذا الشهر الفضيل، والله يرحم إخواننا اللي توفوا في سوريا، الله يرحمهم يا ربي، وفي تركيا الله يصبر الأهل ديالهم، تألمنا معاهم بزاف. كي كتشوفوا معايا ندير معلقة صغيرة وشوية، معلقة ونصف المهم ديال الخمارة والزعتر، الزعترة، انا كتعجبني البيتزا بالزعتر، الملح، كنعجنها انايا غير بالماء، ممكن ديروا الحليب او ديروا نيدو، المهم حليب غبرة. غنضيف هنا 3 معالق ديال زيت الزيتون ونعجنها بالماء. هاد العجينة كتجي زوينة وكتجي هشيشه، يعني عجينه عادية ولكن كتجي في البيتزا زوينة بزاف. نجمعها بالماء دافي. ندلك هنايا مزيان الاخوات. كتلصق ليا مع يدي. اسمحوا لي يا بنات وقبلوا لي على هاد القناة ديالي، ولا بغات تطلع القناة ديالي باقا هي جاية 3 سنين هادي وباقا مسكينه ناعسه. نتمنى ان شاء الله تبارطاجيو هاد القناة ديالي مع احبابكم وصحابكم، والله يحفظكم جميعا يا ربي. كتشوفوا البنات راه دلكتها مزيان، ندير لها شوية ديال الزيت، درت لها شوية ديال زيت الزيتون. انا نغطيها ونخليها تتختمر ان شاء الله ونرجع معكم. ها هي العجينة بعد ما خمرت، كتشوفوا معايا راه جات رطبه ما شاء الله. نقسمها على 2 كرات. كتشوفوا معايا البنات راني طلقتها بالمدلك، طريقه سهلة وبسيطة، صدقونا راه كتجي زوينة، واخا عجينه عادية كتجي زوينة بزاف. هذا الفيديو كان زوين حيت كانت معايا واحد الصديقة، هي واختها، تحياتي اليوم من هنا، نعيمه هي وشيمه. المهم انا ندير ليها هاد صوص الصوليس، هاد المطيشه هادي ديال الصوليس راه زوينة بزاف، يعني عملية كتجي زوينة. درت غير الفلفله، ما درتش البصله، ما درت، المهم درت غير الفلفله صافي. سمحوا لي على الروينه، البوطاجي كله مرون. ما شاء الله. درت ليها هاد الجولي هذا، خويت غير شوية ديال الزيت ديالو صافي. وغندير الزيتون بطبيعة الحال، الزيتون اسود والزعتر، راه البيتزا كتحماق على الزعتر. مستمر على الطريقة حتى نكمل هاد البيتزات اللي عندي. هذا الفرماج هذا هو اللي كنستعمل انا، هاد بيتزاريلا صراحة زوين بزاف. هيا البنات هاد البيتزا شوفوا معايا الزعتر ما شاء الله راه عاطي واحد الريحة زوينة. غندير ليها دابا الفرماج، المهم راه هي طابت، غندير ليها هاد الفرماج تيذوب ان شاء الله ونرجع معكم. ها هي هاد البيتزا هادي ما شاء الله، هاد ميني بيتزا راه جات زوينة بزاف، جات رائعة كتشوفوا معايا ما شاء الله. يا الله الاخوات، شكرا لكم بزاف، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في امان الله وحفظه. وبغيت نشكر الصديقة ديالي نعيمه وشيماء اللي كانوا معايا في هذا الفيديو هذا، كان زوين التصوير معاهم الصراحة ونسوني بعدا. شكرا لكم بزاف وشكرا لكم جميعا، في امان الله وحفظه.